تيرو هذو هما ال cinquième تاعهم وحنا مازال لنا واحد. بالو في عين. يلا عمي. L'école Canal Foot, يمكن نسكي ما هذا شيء سان 6 و13 سكواسن السنين تنمية تنقرات أصحاب عنابة غادي تستقبل داكي عنابة تنمية نوان السنين غير وقال داكي تنمية نسن أخي الحمد لله نقول لكم أعطيكم الصحة. مملين هبط على وجهك، هبط على وجهك. هذا هو ال football، كاين الرابح وكاين الخاسر. احنا واش الرابح؟ كي ندي طفل نعلمو حاجة مليحة، مش نعلمو حاجة خارجه الطريق. الطفل كي يتعلم حاجة مليحة هذاك هو ال plaisir تاعنا. ما يتعلمني حاجة خارجه الطريق والله ما نسحقه، ما عندي ما نعمل به. هذه. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.